الله عليه وسلم معظم هذه العلامات والأمارات قد وقعت، لكن متى سيخرج العلم عند الله؟ ولو تحقق جميعها لا يستطيع أحد أن يجزم أنه سيخرج، وإن خرج فعلينا أن نبتعد منه. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن بعض الناس هو يعلم فتنة الدجال ويعلم كيف ينتهي منها، لكنه يخرج ليرى فيخدع بما يرى فيتبعه فيهلك. كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أعظم